سلام طعنا هبلنا عب زتفرلي وانن كنتاتن كوينكم مدلوات ماردات هاي مشاب مكتال تركبوا زخبركم تملكتيم نزي ساعات زحرنا لكم باقدست معبالتات تقرأي إثيوبيا كمون أهقراون زباون زعباتات حزنا لكم قريبنا لنا نختكاتو لنا بخبرة بمعدام حزي إنا بزرزرة ممكن أبل السلام بريزيدنت جزاو محدار تقراي جنرال تادس ورده حبرت سرح محبرات بمقلبات كتبات تقراي قدأن كواس عطوي عمالهم بأسنا دانت ايجنسي حبرت سرح محبرات لمعات أداقان تقراي حبرت سرح محبرات نداق مهنسة سققرن بزبل ماري حساب استدالو وعلى سالة أبزل اللوان وتو على استرخبو بريزيدنت تادس ورده حبرت سرح محبرات بمتنخار أبي مقلبات كتبات تقراي قدأن كواس عطاليبهم حبرت سرح محبرات هذا يسفحني حافت زور زلون مخانو زقلتو بريزيدنت تادس ازي بزقباك من محدار انت تخايلو أبي كتبوا من قصة تقرأ بركتو كواس كم زخل يوم زجنزبهم حفتي حبر سرح محبرات بزجبا كم حدر بزي مخالو أبي تقرأ زاجيد تزجبا ربح أنت تكمنة المركبة كم زي تخالن بمجلس من قصة حبر سرح محبرات أبي تقرأ قديموا على كوانت تجمر النزي أقول بيت كم خاد بزي مخالو جن كم تو ما بكالوت بركتات سرعة تعودنا بزحش برك من السجار كم زي تخالن زي زخون اللوت أجمع جنزاب كم زي اللازم أمزح حبرهم زي أبي حبر سرح محبرات زل عقم من كلتن ناب سرح غير كل ما داو عقم بموداد مسرح كم زد لندحر محبار تو على أبي معباي كتبات تقرأ إجام زلون حبر سرح محبرات كل ما دا عقمي كلون زخ مخانون كتنا خارن دمايم أجنزيبهم زلهم منجس فيدرال وعلى بريتوريا متقبار زرعي وشللتنت أريمو تمزابتنا بمربطهم كملوتو زي مقبارو جنرال قعش قبر بترواقشو اذن عواره حبا برخ عفار مسبس اوتو تقيدو سنح شويت بيتو بقدو نلتنا الجنرال صادقان برغادير جنرال ودن طرونو قجلتاتو من سلطان مشكتي لسوا من سيكل يبلون كبليت انقو زلاهم جنرال قعش قبر كونريل قبر يوحنس اباته ودباته جنرال كبر فؤادن كونريل نقوس ولد قبريلن ابو وقتها كنتا تملكيتو مسوت بيس تلفزيون مدبر زين أبز جبروك على محتوى مرز بورد نجزاته وحرنا تجري زملك محارف وصنا سلام زي يمس بمخالم مرم تخجبروا اللي جباد حرم بال وسي خدمة أب جودايل لون تجري مزخونة تجري أفرا لايك في التركم زي جبود ما يمرهم زلهم أب تجري كوينهم زعنكوا فعكلات ولا قانت على من جست فيدرال وعلى بريتش ولا أب متجبار زري وشللت النت أريمو تمزبلتنا بمربته من كملوسو زي مجبار زوا قص الجنرال قعش جبر أنصلالي نازلوا دمنا كوينات نمتراف دما وعلى بريتش ولا متجبار وصان مخانيو جلز زلهم جنرال القعش قبره بزعبة ما صرتون تنتقلت دمام أنا بونجل اندحر تترتير بحقك حتى تفقادني ولا كنت نبركو نسوم جن نسرح دلينا كايلو من بيرو متوع بكفلس راوج كبيبم نبزي فلط أبو تعفينا موسيدو من نيرم دحر مبال فتحين نكركب دمت زخمكمني أبلا سراويت الملا حزب تقراين أمسجنكم الله خد مايلهم أبلا مرة حسراويت حرام مريت شويت بيتو بقدو حتوتاتنا علاماتنا بني حصوت دليت لو تتجويو حفتن سلطان ما كبت غير له كبري وقشو ظلام نسو اب مقله مستوم كاب حرام مريت مليقو مقله زاتو أبلات تراخيبه بزحلفه ملقتي كابتي بزجدة بحرام مريت تجرى لاي بزي فتحي السر بزي محرتي وكع بسألة ون نخدها لن تسفان قارت إني جبر إزد ما كله زفلت حكي نلتنال جنرال صادقان برغادير جنرال ودن ترون جلتاتو من سلطان مشكات يلزسوا من سيلن كلون يبلون كبليت انقو زلام بتوسخ دما يبل اتي نبر ابال سراويت زهالو بوليتيكا فلالاي يهالونا عدنان تورر مسورار كوينا زي كونس مسزبنا كوينا حدنتنا كنتنا خرينا بصوتنا نتاخخب ندراجو نستطاطم نتجراينا مخاتكوينا تتكات ولدنا خون كبلي ملق تحليف زلام كابل علوت مناسي مرحه تعطو ججله حدا كم زخونه زنجرلو زنبره شويت بيتو مسكالوت 25 ابلات بخحده تتججلن كفرس ገንዘብ ተቀበለ በዝበል ከሲ አበቀይዳትዮም ከምጽንሑነቶም ዕጡቃት ክገልጹ ተሰሚዓም እንተኾነ ብዛዕባ ዝቀረበሎም ክስ ክገልጽ ዕላው ጸብጻብ ይኹን ኩነታት ማእሰርቱ በዝመልከት ዛጊድ ዝፍለጥ ነገር ኳንተ ዘይነበረ ሸዊትን ክዛረብ ግን ጀነራል ወደንጥሩ ጀነራል ጻድቃንን ከም ዘእሰሩ ወይ ዝኸስስ አበ حرمريت ካብ ዝነበሩ መስረትን ለዓለዋ አመራርሓን ሓደ ዝኾነ ሸዊት ቢተው ቃልስና ተጨዊ ክብል ክገልጽ ወን ተሰሚዕ ነይሮም ንሱ ኣብዘ ዋንዚ አበ መቀለ ዘሎ ኮይኑ ካብ ቃልስታ አልዩ መስገለ ብጾቱ አበ ዝኾነ መዳጎና ዓፋር ተዳጉይኖ ከም ጸንሑን እንትዛረብ አበ መጀመርቱ ወን ወጻዕ ዝመረርና መናእሰይ ዝጀመርና ቃልሲ ኣብዘ ዋን ካብ ትግራይ ብዝመጹ ዘሎ መራሕቲ ልዕሊ ኮረት መሪሕነት ተኣኻኺቦም ቃልስና ጨውዮም ክብል ተዛሪቡ ነይሮም ምስ መራኸብ ሰሓፋሽ ኣኽሱማውያን ቴሌቪዥን አበ ዝነበሩ ጻንሕት ወን ናብ መቀለ ከተሃድ
ዝሃድም بقرش مسحو حتى تسمع مع خادون يركا خاد زبل حتى زقرب له خوينم ابو ذهبوا قبر ملسون انا نقال زوص اخو سبيت تزبال زلو فصوم صلمايو نحنا نبل زلنا قال سنه تشوي انبر قال سخن قدفوينا يبلنا كاب مفلمتون از قال سزي امنلو سبك خيد يخلي زبل اب دنبنا صدقنا ينا بز مسرتو ون كاب حرام مريت المقالز تملسو مراحت خونه ابلات بزحاتيوم بانصارو كاب سراويت تي دي اف زمصنا سراويتون لو نحنا ون حافظنا قددنا خنقال عين دلن اب زبلنا له ساعاتنا عين مقاله مخاد مني زخلكلني خادون አይደለን بغنزب وناي تسمع معخون كبليو نطي غونيروم بوانانه تقالس بمنا اسيك مراحل لو زبل امنت كم زلو زغلط شويت مجمرتا ني ودن طرو كنقبلو كيلنا اينا كالوت كن كنقبل حسبنا يرنا انتخونه جن ابز وان لعلو كورنت حلافنتن قلص في بوتا سراويت حرام مريت تقطاطيروم نتقال تخچو وغيروم يم كبل كخصص صنيهم معبرنا يقصل زخبركم تملكت تيمار داتايمس بريزيدنت اثيوبيا تايس كسلاسي اثيوبيا في دغ بحر مركاب تغبرو زلا صاري زلالماون كاب غداي لولاونت زيفلن كبل يغليصوم تايس كسلاسي نزغلصت مالي مبر 130 عامت عوت عادوان مصمبال ابديس اباب استخيد سنه سرعات كوينو اتي لعلوت سب سلطان منغستي ازز سراويتن عدما تغايشن كمون وصا انسساتفلو صمبل بمنغستاو مراخب تحفاش بقطታ تفنيوم نبارن زتامنا في دغ بحر مركاب مسلنا كابت سماعتات عدوا بحال نت ابانا زحدرغونا يلولاونت امنت زيفله يدحر مبال لمعت اثيوبيا بتدغاغا مكعنقفو زفتنا حاليتات تغبراونتهم مغتا وشان مخادغون يغليصوم انتخونه اتي سمو القسب غجله يخونه هاغري تقسن وغا عدوا ابي مجمرت مغابي شحن شمونت ميتن 96 ابي منغو بحص منليك زمرحو اثيوبياويانن بجنرال باراتر زمرحو ايطالياويانن ابي غوبታት عدوا تግራይ استخيد خوين بعوت اثيوبيا كم تزازم غون زفلطيوم ابي مدب وتادرو تلفتات بوتادرو باند استدالو هاغراو درفتات زقرب خوينو اف دغ بحر موحس قدن يزبلت يماون يروم سبسلطان اثيوبيا غوربيتوم زخونه هاغر ايرترا اثيوبيان حيلታት بمعطاقن نزي مرغعن معبال هاغروم تعنقف كم زلا خص كوان تصنحو ايرترا بتدغاغام نزقربلا كسخت نصق صنيحم عزاز سراويت اثيوبيا فيل مارشال برهانو جلا ابتي صمبل ترخيبو كدعات دق هاغر مستوم قدب اباي كين هنص اف دغ بحر كينو حسن لمعات كين غوناصفن زبهغو صلات وغينوم كيتحللو يسرحلو كبل كسيسوم سراويت اثيوبيا አንጻርና የወጣ ጽላአትና ከመውን ከዳዓት ደቅ ሀገር ዝበሎም ከገጠም ድለው ምህላው የጠንቀው ዘላም ሐላፊ ቤት ጽፈት ማخل ስልጠና ኃይልታት መከላከል ጀነራል ይመር መኮንን አውት አድዋን ምጽምባል አበዲስ አበባ ነዚህ ተረኸቡ መንእስያት አብዛሃቡ መግለጺ ኢትዮጵያ ፍደገ ባህር መርከብ ሰራዊት ዝኾነ መስዋዕትን መخفال ድለው መኻኑን ገሊጽ ነሪዮም እቶም መንእስያት ደማናብ ሰራዊት ክጽምበሩ ድማ ይጻውዑ ተቅሪቦም ንሱኹም መንእስያትና በኃይልታት መከላከል ዝጽምበሩ ደጊምና ደጋጊምና ጻውዕትና ነቅርበልኩም ድሕር መባል ኣብቲ መደብ ተሳተፈ መንእሰይ መዛኖ መንእስያት እንወደ በዓሰብ ኤርትራ ኢትዮጵያና ባህርን ከመልስዋ ከዳለው ይጸውም ኢትዮጵያ ፍደገ ባህርን መርጋብ ንወደብ ዓሰብ ናይ ሉላዊት ሀገር ኤርትራ በኃይልን ማሐተር ይወዘላ ዝሌት አበመንጎዘን ክልተ ጎረባብታ ሀገራት ኩናት ከምዙላ አገሩ ንቀርና አፍሪቃ ናብ ተወሰኸ ዘይምርጋእ ከይወስዶ ስጋት አበጊዙሎም ኤርትራ ነቲ ብላዕሎት ሰበስልጣን ኢትዮጵያ ናይ መራኸብ ብዙሓን ወፍርና ቢሉ ብዛዕባ ፍደገ አየሕ ባህርን ወደብ ዓሰብን ዝወሃብ ዘሎ መግለጽታት አህጉራዊ ሕግ ዝጥሕስን ሓደገኛ ሕማም መስፈሕፋሕን ምዃኑ ከተጠንቀቕተን ሕያም ሰልፍ ብልጽግና ፍደገ ባህር መርከብ ኣብ ዝበል ጭርሖ ተሓቢዮ በተመሳሳለን የምስፋፋህ ተሐሳስባ ይሳቀለው ክብል ድማ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ የማነ ገብረ መስቀል ገሊጹ ነሪዮም ኣብቲ ናይ ገዛ ሰልፍ ብልጽግና ዝተጻፈ ሕማም ዕዋጅ ዓሰብ ኣብ ግዜና ተጋህደ ሓደገኛና ኾነ ይመጸሎ ክብል መግላጹን ተዘከሪዮም بخلا حبريتام سراويت إيرترا أب دوب بوري قفعتاتي فتصم كم زلو تحبيرهم وتهدروين حالتات إيرترا أب مريت إثيوبيا سجيرهم بمتاو أب كباب دوب بوري نيمت خطاخ تقبراتي فتصم كم زلو زوت زلو حبريتات تملكتهم بمسرتهم في الفلات تقصوا حبريتا سراويت إيرترا أب كباب دوب عفار بوري حوالان حاويسون أب قلك فال كل العفار بمتاو أب كباب بوري وتهدرو من قصاص وشهو كم زلو ننبرت يشجرو كم زلو يزحبر زلام زمع بالتها زلو بوليتيكا وطرت خبابنا وشخب خدل زلو وان كويدو مسه تعقست تتنقق يزبل ناب منجست ኢትዮጵያ ዘقنع مجلጽ حوحاست አሳሰር مخانون ፍልፍላት ይحبሩ لهم سبسلطان كل العفار دما زهم عينه سقمታት ተቀጽሉ ከባቢኦም ንምክልኻል ላይ ስጉምት ከወስዱ ከም ዝኽእሉ ወነጠንቅቀም የም መንግስቱ ፌደራል ድማ ነጥኹነታት በቀረባ ከከታተሉን ክፈትሑን የምጸውዕም ዘሎም سبسلطان ኤርትራ በተደጋጋመ ዝውጽው መግለጽታት ሰላሚና እንደለ ክብሉ ስሙዕ ኳን ተኾኑ እቲ ያብ ከባቢ ዶባት ዝፍጽም ዘሎ ተግባራት ግናን መረጋጽታን ክልቲው ጎረባብ ህዝብታትን ይህወኽ ምህላው ነበር ተስክፍታታት ወነ በግሽሎም
ኣብዚ ሓለፈ 30 ዓመታት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ዘሎ ጭካነ በመንገዲ ኣፈሙዝ ኣብ ምግላጽ ዝንጸንሐ ህግደፍ ሕጂ እውን ወሰናወሰን ከባብታት ትግራይ መንእስያት ብተመልከተለይ ይቀትል ከም ዘሎ የሙቶም ፍልፍላት ዝሕበሩ ኣብዚ ደባት እውን ኣብ ከባብታት ታሕታይ መረብ በኣንፈት ዓደ ክልተ ኣብ ደንደስ ሩባ መረብ ሸነኽ ኤርትራ ዝተፈጸመ ኮይኑ መንነቶም ዛግድ ክንጸር ዘይከኣለ መንእስያት ኮነኢልካ ብዝተፈጸመ ናይ ተመልከተለይ ሽጉምቲ ህግደፍ ህይወቶም ምሕላፍ እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ዘረዳ ኣብ ውሽጢ ሃገር ብህግደፍ ዝወርዶም ግፍዕን ጭቆናን ምጻሩ ውሳኑ ብርክት ዝበሉ መንእስያት ኤርትራ እውን ናብታ ሃገር ኣብ ዝቀረበ ዓመታት ክትፈርስ ያ እንዳበለ ዝገልጻ ዘሎ ኢትዮጵያ ኣሽሓት ከፊሎም ክግዕዙ ዝተዓዘበ ህግደፍ ተኩስካ ቀተል ዝብል ትእዛዝ ድሕሪ ምሃብ ቁጽሪ ዘይብሎም መንእስያት ኣብ ከባቢ ዶባት ብቃጻ ከውድቆም ምጽንሑ ዝሓበሩ ፍልፍላት እቲ ኣብ ልዕሊ ዶብ ዝሰግሩ መንእስያት ኮትሉ ጽንሐ ሽጉምቲ ዋላ እውን ናብቶም ንንግዲ ሸቐጣ ሸቐጥ ሒዞም ዝመላለሱ ዜጋታት ይፍጽሙ ምህላውን ህግደፍ ጸረ ህዝብና ሃገርን ኣረመናዊ ጉጅለ ምዃኑ ዝረድእ ዓብይ ስእሊ ምዃኑ እዮም ዝሕብሩ ዘሎም እቲ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ዝዓቢ ዘሎ ነድርን ቁጣዕን ህዝቢ ኤርትራ ክጻወሮ ዘይከኣለ ህግደፍ አንደበታዊ ህዝባውነት ጉከይውላዕ ብምስጋ ኣብ ልዕሊ ስድራ ቤታት ኤርትራ እውን ክትግምቶ ዝኸብድ ኣደራኢ ፍጽም ምህላው ዝገልጹ ፍልፍላት እቲ ጉጅለ ክትፈርስ ያ ናብ ዝብላ ኢትዮጵያ ዝሕዝ ዘሎ ቁጽሪ መንእሰይ ኤርትራ ተሓሳስብ ኮይኑ በምህላው እውን ቁጽሪ ኣብ ኣህዱታት ዘሎ መንእሰይ እውን ብዓቢ ቁጽሪ እንቆልቁል ከም ዘሎን ናይ ተኩስካ ቀተል ስጉምቲ ብምውሳድ ደው ከብሎ ይቃለስ ከም ዘሎን ይዝሕበር ዘሎ ብረት ልዕሊ አንጻር እቲ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ደንካልያ ኾነ መላእ ኤርትራ ናይ ብሔር ምጽራይ ገበና ዝፍጽም ዘሎ ኢሳያስ ኣብ ምቅላስ ዝርከብ ዲሞክራሲያዊ ውድብ ዓፋር ቀይሕ ባሕር እውን ሰራዊቱ ናብ ኣንፈት ዓሰብ ከም ዘንቀሳቐሰ ኣፍሊጡ ነይሮም ህዝቢ ዓፋር እውን ብስርዓት ኢሳያስ ይጸንታ ኣሎ ኢሉ አንጻር ስርዓት ምቅላስ ብረታው ቃልሲ ዝጀመረት ውድብ ናብ ዓሰብ ብምእታው ድማ ነቲ ኣጥናተ ስርዓት ሓምሽሹ ህልውና ህዝቢ ዓፋር ንምርጋጽ ድልውነቱ ከም ዝዛዘመ መግላጹ ተዘካርዮም معبرنا يقصر الله من قصة أمريكا بلعلي سراويت رواندا 4 لعلوتا عززتون قدام بيرولهم تقدا مستياب مبرق قربيت هاجر ديمقراطية ريبابليك كونغو زلو قنص بتحازي توشنو زلام كيغالي إدابتي بمعدن هابتام زخون زباب مأتاونة قنص تقادو لا كتبليا واشنطن تخصص بزحالة فورة حساسة بمونغو كينساسان كيغالن أب واشنطن سمع سلام تفريم وكوان تنبرة أتقوانتي قصة المهلاونا أمريكا قطعي والهم نتقدا زنس أقت رواندا نحدو قنط راي إلامات قبري كتب التقاوم أو انجليز ألام كيغالي نتوم ام 23 تبايلهم زفلو عطوقات كم تدقف كواتي موغوتن تخونت ابت بوتا وتادرو هلاو كم زلوا غنت امنيا هاغراو صتا نمو حاستراي سراويتا دوب كم زسغريا تمغوت حليتا صتا ديمقراطياو ريبابليك كونغو دما كاب غجل عمت ام 23 ناب سميناو مبراقت هاغراب زركب هاغراو معروف نفرتي كيسانغاني بانغوكا غصوم ستونچفو 4 سبال بنفرتي كم زعغته سبسلطانت هاغر غليصوم اللهم زي اب غزات شوبا زغاطم فصامه بونغو حليتات كونغون عمت ام 23 ذكر زلو قنص مبرخو زملكت مخانو اتحبريتا حبيرو لهم إيران زرزر أسمات نايتون بمتقعة إسرائيل أمريكان استقتلوا لعلوة جنرالات توتي اللهم مساحدوتات حلوة سلامة وصورة إيران تبو أركب زلو ما قلقلوت زينا تاسنيم كم زحبرو اتي كسابت مالي مشتاب زنبر وان شوعات عزيز سراوي تقتلوا ملو اتوم زاقيد أسماتهم سفلت أدمام برغادير جنرال محمد شيراز حلف بيت صحفة تقلالي حلقة ستاف حيلتات إيران برغادير جنرال سارح آسادي أب بيت صحفة تقلالي حلقة ستاف مقتل حلف سلام برغادير جنرال أخبار إبراهيم زاده مقتل حلف بيت صحفة تقلالي حلقة ستاف برغادير جنرال غومارزان حلف ودب سليان برغادير جنرال بحرام حوسيني موت لاغا كالوتن كم زتقاللي تحبرو زلام قدماون إيران صحفي بيت مخر مكلخال علي شامكاني منيستر مكلخال برغادير جنرال عزيز عزازي حيلتات سلامة وصورة إيران جنرال محمد باكبور أبتن قداموت معلتات كم استقتلوا فليتاني رأم أمريكان إسرائيل نابل إيران مولو صبلتا كم زلون بمحبار نفرتن أب سميات إيران كم دليتن أب زمرت صوبوتا كدب دباخ إلوان كم زلين تقلصام بتوسخي أب سليان حبريتان نقول مولو عبلالنت سلازلون نحيا لسب مزي رخيبا كقتلا كم زخالا يزقل الظلام زي كم زيلن قالو أمريكان وتادرو معسكرات إيران نموقع خط كمالهم كم زي تفكر دماس بأي نقلي زلام حينا بقدا أمريكا زسنبدو ميسايلات ني إيران كم زركبتي زحبر زلام منجست إسبانيا أمريكا أب سبين زركبو تادرو معسكرات ني إيران نمتكا كم زي تتقمتن بدحر حجوغون كم زي تتكملون مقلاطو أب ميدل إيست مونيتر ملكيتهم جوسي إيمانويل البارس أب مدبر حيل بحري روتان مدبر أير مورون زركبو مدبرات نسرحتي مأخلاي مبراق زوعلو كم زي كون يقل زلام سبين مس أمريكا كابز قبرتس ممعوز أي زخون يخون أنصار شارتر حبرات هقرازو سرسو قمت كم زي تفكر حبير اللام قدما يمنستر سبين بيدرو سانشيز تا أمريكان إسرائيل نابل إيران زفتمو زلو متكعتي ناقراو كنتات زيادة حدقنيان زيرقون كقبرو كم زخول يقل زلام اتنا قدد زخير زلو ترين متعبو هورموز كسالون علم لقاو واغان دادي كوستخ
ክገብርን ከም ዝኽእል እቲ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ጠንቂቖሎም ቻይና ብግዳን ኣሜሪካ ዘሰንብዱ ዝተባሃሉ ሚሳይላት ንኢራን ከም ዘረከበት ይዝግለጽ ዘሎ ቻይና ንናይ ኣሜሪካ ወታደሮ መራኸብን ነፈርትን ዝጾራ ዓበይቲ መራኸብን ዓቢ ስጋት ዝኾኑ ዘመናዊ ሃይፐርሶኒክ ጸረ መራኸብ ሚሳይላትን ንኢራን ከም ዘረከበት ተሰሚዑ ዘሎ እዚ ሓበሬታ እዚ ሓቂ እንተኾይኑ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝጀመረው ስርሒት ኤፒክ ፊውሪ ኣንፈቱ ክቕይር ከም ዝኽእል ወታደሮ ተንተንቲ እውን ይገልጹሎም እዞም ሚሳይላት እዚኦም ብኣዝዩ ዝለዓለ ቅልጣፈ ዝጓዓዙን ኣብ ኣየር ከለው ኣንፈቶም ናይ ምቕያር ብቕዓት ዘለዎም ስለዝኾኑ ነቶም ኣሜሪካ መራኸባን ምክልኻል ትጥቀመሎም ዘመናዊ መሳርሕታት ከም ኤጊስ ዝኣመሰሉ ክሰባብሩ ዝኽእሉ ከም ዝኾኑ ይዝንገረሎም እዚ ሓደገኛ ናይ ኣጽዋር ዝውውር ዝተሰምዐ ሩስያ ብዛዕባ ትጎንፂ ዘለዋ ስግኣት ኣብ ዝገለጸትሉ እዋን ከም እንግሊዝ ፈረንሳይን ጀርመንን ዝኣመሰሉ ሃገራት ድማ ናይ ነዳዲ መስመራትን ንምክልኻል ኣብቲ ኩናት ብዝያዳ ክሳተፋ ብዝሓስባሉ ዘለዋ እዋን እዮም ናይ ኢራን ወታደራዊ ክንፊ ከም ዝፈረሰ እኳ እንተገለጸ ኢራን ከምዚ ዓይነት ቴክኖሎጂ ካብ መሻርክታ ምርካብ ግና ጽኑዕ ስልታዊ ዓቕሚ ከም ዘለዋ ዘርኢ ኮይኑሎም ብተወሳኺ ኣብ የመን ዝርከቡ ዓመት ትሕት እውን ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ዝርከባ መራኸብ ኪዳን ሃገራት ዕላማ ክገብሩ ምፍካሮም ምዚ ካብ ቻይና ዝተረኸበ ናይ ቴክኖሎጂ ደገፍቲ ተሓዝ ክኸውን ከም ዝኽእል ይግለጽ ኣሎም ዝኸበርኩም ንዝኸበርክን ተመልከትና ሓበሬታታት ሰዓት ዞም ክትከታተልዎም ጽናሕ ይመስሉ ነይሮም ኣብ ዝቕጽል ብሓደሽ ምዕባለሳት ንረኸብ ክኸውን እዩ ሰናይ ምክትታልኩም ነመስገን